السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد، فيديو جديد مع سهى. الخدمة ديال اليوم، ال sac ديال اليوم، غادي نحتاجو ليه هذا الخيط هذا ديال تركيا. غادي نحتاجو هذا الكروشي يا اما 4 يا اما 3.5 على حسب داكشي اللي عندكم. غادي نحتاجو هنايا الابره ديال التنظيف، هاد الماركورات هادو ديال العبار مقيس طبعا. غادي نحتاجو باش غادي نسدو هاد الطراقات هادو ديال ال magnétique ديال العيار، الطرقات اللي كيتلصقوا باش غادي نسدو ال sac ديالنا. وغادي نحتاجو طبعا هادو باش غادي نركبوا السلسلة في ال sac، هادو اللي كيتركبوا في ال sac باش كتركب فيهم هذيك السنيسله اللي غادي نعلقوا منها سويك. وهادو اليديدات اختياريا طبعا، اللي بغات ديرهم اللي ما بغاتش كيبقاو على حسب le modèle اللي اختاريتي انت باش ديريه في ال sac ديالك. سنيسله طبعا باش غادي نعلقوا ال sac حتى هي كتبقى اختياريه، يعني ممكن انك تكتفي بليدين وممكن انك تكتفي غير بالسلسلة. هاد السلك هذا كنديروه باش كنوقفوا الدواره ديال الورده ديالنا، الدواره ديالها كتجي مقاده. على بركة الله نقولوا بسم الله ونبداو مع بعضياتنا ال sac ديال الورده. هذا الجزء الاول كيف ما غتشوفوا معايا هنايا غندير الحلقة السحريه، غادي ندخل بالكروشي ديالي، غندير ثلاثة سلاسل، السلسلة الاولى، الثانيه، الثالثه، وفي وسط الحلقة السحريه غادي ندير 11 عمود، 11 عمود باش هاد الثلاثة السلاسل ديالنا غادي يكون تحسبوا لينا عمود وغيكون عندنا 12 كيف ما كتشوفوا. donc غادي ندير 11 عمود بلفه. donc هذا الثاني، غير بشوية عليكم وان شاء الله كلشي غادي يدوز خطوة بخطوه، غير خليكم متبعين معايا الفيديو فين كندخل الكروشي بالضبط ومنين كنخرجو وكيفاش كنهز الخيط، راه كلشي واضح. شفتوا معايا كندخلو في وسط الحلقة السحريه ومخليها شوية كبيرة باش نقدر نتحكم في الغرز وعاد غادي نجمعها. donc غنخدم معكم هنايا كيف ما قلنا 11 عمود، وهذوك ثلاثة ديال السلاسل كيتعتبروا لينا عمود في هاد الحالة هذه. donc الخيط كيف ما كتشوفوا رطب كيعاون في الخدمة، وبشويه بشوية غادي تساليوها ان شاء الله. شفتوا معايا انا هنايا ساليت 11 غرزه، 11 غرزه العمود ديالي، عمود بلفه. شفتوا غادي نحاول نزير هذيك الحلقة السحريه على قد ما قدرت. الا بغيتوا تبدلوا الحلقة السحريه ممكن انكم ديروا مثلا 5 سلاسل وتسدوهم بمنزلقه وتخدموا في وسط منهم، الا خفتوا زعما ما تصدقش لكم، ولكن هي كتجي زوينة يعني كتخرج ماشي مشكل، غير اللي ما خرجتش ليه هذا الحل الثاني. donc كما كتشوفوا معايا هنايا هاد ثلاثة ديال السلاسل ديال الارتفاع، السلسلة الاولى الثانية الثالثة، غنوريكم فين غادي نخشي الكروشي، حيت هذه الطريقة اللي غادي نخدموا بها تقريبا الدائرة كاملة. donc انا خديت هنايا واحد البره باش نوريكم. donc عندنا السلسلة الاولى الثانية الثالثة، هي هذه السلسلة الثالثة اللي كنا درنا ديال الارتفاع. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا وسط الحلقة غنخدموا في الحلقة الخلفية وماشي بوحديتها، غادي نهزو معنا حتى الخيط اللي تحت. شفتوا كنهزو معنا جوج خيوطه، يعني دابا انا غادي نخدم في V ولكن في الحلقة الخلفية ديال الغرزه. donc هاي الحلقة الخلفية ديال الغرزه وغادي نهز معايا حتى هذيك اللي كدير معاها V. شفتوا معايا هنايا فين غادي نخشي الكروشي، وهذه الطريقة هذه غادي نخدموا بها الدائرة كاملة حتى كنساليوها، يعني ملي كنبداو حتى كنساليو الدائرة. وغادي نوريكم علاش كنخدموا في هاد الحلقة هذه بالضبط. donc شفتوا معايا غندير منزلقه، دابا غادي نشد هنايا، شفتوا في البلاصة فين دخلت دابا عاد البرة غادي ندير منزلقه، ما غاديش نلوي الخيط هنايا في هذه المرحلة هذه، غادي ندير غير منزلقه. كنحاول نفسر لكم مزيان باش ما تغلطوش. شفتوا معايا انا درت هنايا منزلقه في هذيك البلاصة اللي وريتكم بالضبط، هذه هي النتيجة اللي كتجي لينا. غادي ندير 3 ديال السلاسل ديال الارتفاع، 3 ديال سلاسل الارتفاع هما هادو، وغادي نعاود نخدم في نفس البلاصة اللي خارجه منها هذيك الغرزه ديال المنزلقه. غنعاود نخدم عمود اخر في نفس البلاصة اللي خارجه منها هذيك الغرزه ديال المنزلقه. شفتوا معايا؟ donc غادي ندير الغرزه بالعمود، يعني كنلوي الخيط وكندخل وكنبدا نخرج جوج بجوج. دابا هذه هي اول غرزه ديالنا. دابا هاد الدائرة هذه كاملة غادي نخدمهم بالتزايد، يعني كل غرزه غادي ندير فيها جوج الغرز. الغرزه الاولى غنديرها تزايد، الثانية تزايد، donc كل غرزه غادي ندير فيها تزايد، وغادي ندخل في نفس البلاصة اللي وريتكم قبيلة دخلت فيها باش درت منزلق. دائما غادي نبقاو نخدموا في الحلقة الخلفية كيف ما غتشوفوا معايا هنايا. donc هنايا غادي نخدموا في هذه البلاصة هذه. الاعمدة ديالنا ولا المنزلقات كاملين غادي تخدموا هنايا. وبالنسبة للدائره كاملة غادي تخدم بغرزه العمود بلفه، غادي نخدموا بالعمود بلفه ومنزلقه وسلاسل ديال الارتفاع، 3 ديال السلاسل ديال الارتفاع. دابا درت جوج وغادي ندوز للغرزه اللي من بعد منها مباشرة. هاد الغرزه اللي من بعد منها مباشرة غادي ندير فيها جوج ديال الغرز ديال العمود بلفه. شفتوا معايا فين دخلت هنا، غادي نخرج جوج، ومن بعد غادي نخرج جوج عاوتاني، غادي نلوي الخيط وغادي نرجع في نفس البلاصة. كيف ما قلنا هاد الغرز كاملين عندنا 12 غرزه، خاصنا يوليو عندنا 24 غرزه في الاخر. ملي نساليو حسبوهم نلقاو 24 غرزه، طبعا 23 غرزه ديال العمود بلفه، والغرزه 24 هي ديك 3 ديال السلاسل ديال الارتفاع. donc خصنا غنلقاو 23 عمود بلفه وغرزه ديال وثلاثة السلاسل ديال الارتفاع اللي كنعتبروهم حتى حنايا عمود بلفه في هذه الحالة. donc كلهم غادي ندوبلوهم وغادي نحاولوا نخدموا في نفس البلاصة، يعني في الغرزه الخلفية، وكنهزوا معنا حتى الغرزه اللي لتحت منا. بهذه الطريقة غادي نكمل انا الدورة ديالي ونعاود نرجع معكم نوريكم كيفاش كنكملوا السطر. donc شفتوا معايا انا هنايا كلهم دوبلتهم، يعني جوج في كل غرزه. وهذه الغرزه الاخريه قلت غادي نخدمها معكم حيت انا كنت كنخلط في هذه القضية هذه بزاف. donc هذه هي الغرزه الاخريه، donc غادي نخدموها حتى هي مدوبله. وهنايا ملي غتحسبوها تلقاو عندكم 24 عمود كيف ما قلنا بهادوك 3 ديال السلاسل ديال الارتفاع. donc غتردوا البال هنايا في هذه المرحلة هذه، هاد الغرزه ديال المنزلقه راه كتكون باينة خارجين منها هادوك 3 ديال الغرز ديال الارتفاع، 3 سلاسل الارتفاع. ما نخدموهاش طبعا صافي، يعني غادي نوصلوها غادي نوقفوا وغادي نديروا نفس الطريقة. غنمشيو للغرزه السلسلة الثالثة وغادي نديروا المنزلقه ديالنا في نفس البلاصة في الغرزه الخلفية بجوج سطوره هازين. شفتوا معايا هنايا انا سديت عاوتاني بمنزلقه وغادي نطلع بثلاثة ديال السلاسل، 3 ديال السلاسل، وغادي نرجع في نفس البلاصة غادي ندوبلها. يعني هنايا في هذه المرحلة هذه دائما ملي غنطلع بثلاثة السلاسل في هذه الخدمة زعما اللي كنخدموا، ملي غنطلع بثلاثة السلاسل دائما غادي ندوبل فيها في نفس الغرزه ديال المنزلقه، غادي ندوبل فيها العمود. انا درت جوج. دابا السطر الاول درنا كلشي تزايد، السطر الثاني غادي نديرو وحده تزايد وحده عمود بلفه، وحده تزايد وحده عمود بلفه، وحده تزايد وحده عمود بلفه، تنساليو الدورة ديالنا كاملة. donc انا اول وحده درتها تزايد، الثانية غادي نديرها وحده عمود بلفه. ودائما كيف ما كنأكد عليكم كنخدموا في الغرزه الخلفية وكنهزوا معنا الغرزه التحتانيه اللي تحت منها. donc دابا درت تزايد عمود بلفه، غادي ندير دابا عاوتاني تزايد، ها وحده ها جوج في نفس الغرزه، من وراها غادي ندير عمود بلفه، ما غاديش في التزايد غنديرو غرزه وحده في غرزه، وغنكمل سطر هكا، وحده تزايد وحده عمود بلفه، وحده تزايد وحده عمود بلفه، حتى كنكمل الدورة ديالي كاملة بنفس الطريقة. خاصنا منين نساليو يكون عندنا 36 غرزه طبعا بهذوك ديال الارتفاع، donc 36 غرزه. باش ما تبقاوش كل مرة كتحسبوا، خاصكم مني توصلوا للاخر تجيكم مثلا الى عندكم تزايد غتبقى لكم غرزه واحدة ديال ال simple ديال الغرزه بوحديتها. باش غادي، حيت حنا بدينا بالتزايد وخصو يكون عندنا اخر غرزه خدمناها هي الغرزه ديال العمود بلفه وحده، حيت حنا عندنا وحده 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 وحده، ما خصهمش يجيونا جوج تزايدات حدا بعضياتهم. وطبعا هاد الغرزه هذه اللي شاده لينا على ثلاثة ديال السلاسل كيف ما شفتوا، هذيك الغرزه ما كنخدموهاش، هذيك المنزلقه اللي بدينا بها السطر. donc هذه اخر غرزه normalement خاصها تجيكم واحد. الا جاتكم جوج الغرز، الا جاتكم مدوبله، غتعاودوا تحسبوا السطر ديالكم وتعاودوا الخدمه، تشوفوا فين غلطتوا وتعاودوا الخدمه. شفتوا معايا؟ donc انا عندي هذه مدوبله والغرزه الاخرى اللي جاتني الغرزه بوحده، حيت خدامين وحده جوج وحده جوج وحده جوج. نتمنى تكون الفكرة وصلت لكم. donc دائما ثلاثة سلاسل، السلسلة الثالثة كنديروا فيها منزلقه بنفس الطريقة، وغادي نطلع ثلاثة السلاسل ديالي. donc واحد جوج ثلاثة. شفتوا معايا؟ donc هي بدات كتبان لكم الدائرة ديالكم كتكد. غادي نعاود نرجع في نفس البلاصة اللي خارجه منها المنزلقه، غندير عمود بلفه ديال ال double ديالي ديال التزايد. ها هي donc التزايد ديالي درتو. دابا في هاد السطر هذا درت التزايد، غندير جوج ديال العمود بلفه simple عاديين. donc غندور الخيط وغندير جوج د الاعمدة، ها وحده، غندوز الغرزه اللي من بعد منها وغادي ندير العمود الثاني. الغرزه الثالثة غادي نديرها ثاني مدوبله، غندير تزايد، غادي ندير العمود الاول والعمود الثاني في نفس الغرزه. عاوتاني جوج عمود بلفه واحد تزايد، جوج عمود بلفه واحد تزايد، جوج عمود بلفه واحد تزايد، حتى نسالي السطر ديالي كامل. donc هكا كنبقاو حتى كنساليو الدواره ديالنا كاملة عاوتاني، وكنساليو السطر جوج عمود بلفه واحد تزايد، ودائما في الحلقة الخلفية بنفس الطريقة. يعني هذه صافي خصكم تكونوا شديتوها. انا غنكمل الدورة ونعاود نرجع معكم. انا هنايا كملت، درت اخر تزايد عندي، وبقاو ليا كيف ما كتشوفوا جوج ديال الغرز باش ندير فيهم العمود بلفه، حيت حنا بدينا بالتزايد يعني خصهم يجيونا جوج. حيت عندنا واحد جوج واحد جوج واحد جوج واحد جوج، اخر حاجة خصها تكون عندنا جوج باش كنسدو مع هذيك اللي فيها التزايد ديالنا. شفتوا؟ donc انا هنايا ساليت. كيف ما كتشوفوا هاد الغرزه هذه ما كنخدموهاش، هذيك هي الغرزه ديال المنزلقه. الغرزه السلسلة الاولى الثانية الثالثة اللي كنخدموا فيها كنديروا فيها منزلقه بهاد الطريقة هذه، كندخلوا في الظهر ديالها بهاد الطريقة هذه وكنديروا منزلقه ديالنا. احنا سالينا سطر واحد جوج ثلاثة، السطر الثالث ديالنا. كتشوفوا معايا هاد الغرز هادو اللي خارجين هنايا، هادو هما اللي غادي نخدموا فيهم هادوك الوريقات ديال الورده. هذاك الشيء علاش خدمنا في الحلقة الخلفية، باش هذه هي الحلقة الامامية كتبقى لينا بهاد الطريقة هذه خارجه باينة، باش كنقدروا نخدموا فيها هادوك الوريقات ديال الوريدات ديالنا. donc غادي نكمل 3 ديال السلاسل وصافي، وكنبداو نفس النظام ديال الدائرة. donc هاد المرة درنا جوج في نفس البلاصة، غادي نرجع عاوتاني دائما الغرزه ديال البداية هادوك 3 ديال السلاسل كنديروها غرزه ديال التزايد، ومن بعد كنبداو في السطر الاول كيف ما قلنا تزايد كلشي، السطر الثاني وحده تزايد وحده عادية، السطر الثالث وحده تزايد وجوج عاديين، السطر الرابع وحده تزايد وثلاثة عاديين، السطر الخامس وحده تزايد واربعة عاديين، وكتبقاو كتخدموا بنفس الطريقة، كتبقاو كتخدموا بالطريقة ديال الدائرة. راكم عارفين déjà كنت حطيت الدرس ديال الدائرة، الا بغيتو نحطو لكم هنا نحطو لكم. Donc كيف ما كتشوفوا معايا هنايا غادي ندير 3 عاديين وحده ديال التزايد. بدينا بالاولى تزايد، 3 عاديين، تزايد، 3 عاديين، تزايد، وحنايا غاديين حتى كنكملوا عاوتاني الدورة ديالنا كاملة. 1 2 3 عاديين. دابا هاد الغرزه هذه الرابعة غندير فيها تزايد. 1 ها 2. شفتوا معايا هنايا تزايد، 1 2 3 تزايد، عاوتاني 1 2 3 تزايد. Donc قلنا تزايد 3 ديال السلسلة، 3 ديال عفوا عمود بلفه، موراها تزايد عاوتاني. غادي نكملوا به السطر كامل بنفس الطريقة. الثالثة درت الرابعة درت فيها تزايد، donc درت 3 ودرت تزايد. شفتوا تزايد 3 تزايد 3 تزايد 3 تزايد 3. اخر وحده دائما خصهم يبقاو فينا 3، يبقاو لينا 3 ديال simple ديال الغرزه اللي غادي نديرو العمود بلفه بوحديتو، ما غنديروش فيه تزايد. باش تعرفوا راسكم زعما انا كنأكد لكم هذه القضية باش تعرفوا راسكم زعما خدمتوا الدورة صحيحه، باش الا شي خطا ولا شي حاجة كترجعوا في نفس السطر بلا ما كتبقاو كتخدموا من بعد عاد كتلقاو راسكم غلطتوا. Donc الا بقاو لكم جوج ولا بقات لكم وحده ولا راه عرفوا انكم غلطتوا في شي حاجة، غتعاودوا الحساب ديالكم غتلقاو فين غلطتوا تعاودوا تفسخوها. Donc السلسلة الثالثة هنايا غندير منزلقه. غنديروا دابا 3 ديال السلاسل. ثلاثة ديال السلاسل كيف ما شفتوا معايا. Donc غادي نكمل بنفس الطريقة، غندير ال double دائما كيف ما قلت لكم. الغرزه ديال البداية كنديروها تزايد، كنديروا فيها 2 غرز وكنبقاو دايرين ماشي جوج يعني 3 السلاسل ديالنا وكنزيدوا فيها واحد الغرزه بالعمود، حيت حنا دابا normalement في هذه الخدمة هذه كنعتبروها دوك 3 ديال السلاسل عمود. Donc كنديروا تزايد في الغرزه الاولى، 4 ديال الغرز العمود عاديين، تزايد 4 عاديين، تزايد 4 عاديين. عاوتاني كنديروا السطر اللي من بعد منه، وخصهم يبقاو لينا ثاني في الاخر 4 ديال الغرز عاديين. غادي نخلي لكم فيديو ديال الجزء الثاني هنايا، نخليه لكم في هاد la page هادي، دخلوا ليه اولا دخلوا لل page ديالي غادي تلقاوه مباشرة، حطيتو لكم بعد هذا الفيديو. فرجه سعيدة، اكيد ما تنساوش ال like والاشتراك في القناة باش دائما يبقى يوصلكم الجديد.